بطاطا. بس بس زينب شو يشبك؟ يلا واحد. فرج علينا يا رب. دوري وجهك هون واعملي هيك، جو عنده جو. يلا احكي شو؟ انت ايه طب احكي، يلا فرج علينا يا رب، عنده جو. يا عمي يلا احكي. مش معقول عم تعمليها قصد ولا شو؟ اعمليها هيك فرج علينا يا رب، بس بطريقة كوميدية. طب هون هون افتلي هون، بس عم تطلعي فوق. واحد. ما فهمتيش؟ نفس المشهد بس هون. فرج علينا. نا هون هون هون. واحد اثنين جو. فرج علينا يا رب. فرج علينا يا رب. يا يا حاج بدي مصاري. Stop، خليكي مطرح ما انت هلا. زبط. جو. كل يوم مصاري مصاري مش مصاري. قلت كل يوم مصاري مصاري. عيدة. كل يوم مصاري مصاري مصاري. كسوري. بدي اعمل غدا، كمان ناقص شي بالبيت. ناقص اشياء. عيديها. 1 2. يعني انت فيكيش تاخدي عقلي لما اصورك؟ يلا عيدي. عيديها. واحد. طاطا. بس بس زينب شو يشبك؟ يلا واحد. جدي. بدي اعمل غدا يا عمي وقفي. يا حسين خلص. تابعوني بالانستغرام. تابعوني بالانستغرام انتوا. ما بتعرفي انه الوضع صعب هالايام. شو ليه عم تشد بالساق؟ وضع ض ض ض ولك بس. عايدة. قال شو؟ 1000 فرنك. قال شو بدهم يجيبوها بهالغرفة؟ جو. قال شو؟ 1000 فرنك. قال شو بدهم يجيبوا بهالغدا؟ Okay go. فرج علينا يا رب. 1 2 جو. فرج علينا يا رب. دوري وجهك هون واعملي هيك. جو 1 2 جو. يلا احكي شو؟ ايه طب احكي، يلا فرج علينا يا رب. 1 2 جو. يا عمي يلا احكي. مش معقول عم تعمليها قصد ولا شو؟ اعمليها هيك فرج علينا يا رب، بس بطريقة كوميدية. طب هون هون افتلي هون، بس عم تطلعي فوق. واحد. ما فهمتيش؟ نفس المشهد بس هون. فرج علينا. نا هون هون هون. واحد اثنين جو. فرج علينا يا رب. فرج علينا يا رب. يا 2. لحظة. 1 2 جو. فرج علينا يا رب. يلا يلا اعملي وجهك. قطع طالع اعمل mise au point. حطيت شوي بيض. ما عليه ما عليه. جو. تفضل يا حاج، هيدي اللحمة المشوية. Stop. يا ام حسين، يا ام حسين. Encore une fois. واحد. لك هي لحمة، هيدا بيض بيض. No مش عم بتزبط، مش عم تزبط. بدك اضربك؟ جو. لك هي لحمة، هيدا بيض بيض. لا حلوة هيدا، بدك اضربك؟ يلا عم 1 2 جو.